راه شباب اليوم اخوتي، راه سخون. عمت عومه وحده برك وراني رافد روحي وراني مقلع. المهم خاوتي ان شاء الله نطلعوا نعاودوا نولوا ال centre-ville نصوروا لكم ان شاء الله. خاوتي نعاودوا نولوا شعرها مليح، نعاودوا نولوا ال centre-ville ان شاء الله ونصوروا لكم خاوتي الحاجة اللي لازم تتصور في ال centre-ville. هيا هذا الفاصل سنواصل.